عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 659. ولازلنا في صلاة العيد، ونتعرض بقى لهج صلاة العيدين في البخاري ومسلم في حلقتين. هذه الحلقة الأولى. يعني مالك بدأ التشريع لصلاة العيدين. قبل كده ما حدش كتب في الموضوع ده، أن مالك هو أول واحد كتب، أو يعني كتب عنه في الموطأ. بعده بقرن تقريبا بقى تكاثرت بقى الكتب الأحاديث وكتب الفقه، وكلهم ياخدوا من مالك ويزودوا ويعملوا أسانيد مختلفة، ويعملوا روايات مختلفة ومتون، يعني موضوعات مختلفة. وطبعا مختلفين عن مالك، وبعدين مختلفين مع أنفسهم أيضا. فبالنسبة للبخاري ومسلم بقى الموضوع طويل جدا، عشان كده هناخد حلقتين. هذه الحلقة الأولى في البخاري ومسلم في هجص صلاة العيدين. أول حاجة التجمل للعيد، ده حاجة جديدة بقى الأستاذ البخاري جابها، وطبعا تابعه فيها مسلم. أخبرنا تخطيخ بيقول لك: أخذ عمر جبة من استبرق تباع في السوق. الاستبرق اللي هو الحرير. فأخذ بها فأتى رسول الله فقال: يا رسول الله، اتبع هذه تجمل بها للعيد والوفود، يعني البس دي عشان خاطر تبقى ايه يعني قدام الناس في العيد. ف فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: انما هذه لباس من لا خلاق له. وبعدين فلبث عمر ما شاء ان يلبس، ثم ارسل الرسول صلى الله عليه وسلم بجبه ديباج، بعته الديباج برضه هو الحرير نوع تاني. فاقبل بها عمر فاتى بها الرسول صلى الله عليه وسلم وقال: رسول انك قلت انما هذه لباس من لا خلاق له، وارسلت لي بهذه الجبه. قال صلى الله عليه وسلم: تبيعها او تسوء بها حاجتك. طبعا ده كله كلام هجص يعني، لكن اهم شيء ان هو ايه، عمر اشترى جبه من حرير واداها للنبي، فانا بقول لك ده عيب. وبعد كده النبي بقى بعت له ده اهم شيء بقى ان ايه، عملوا حكايه التزين للعيد، يعني الناس تلبس هدوم جديده في العيد. وده عيال بلدنا بيعملوا كده. بعد كده جدل حول خطبه العيد. طبعا ناس قالوا كان في خطبه، ناس قالوا مش في خطبه الى اخره. وهل الخطبه قبل الصلاه ولا بعد الصلاه؟ ومختلفين. والشيخ البخاري وبعده مسلم يعني عكسوا هذا، يعني قالوا هذا. منهم قال لك ان كان في خطبه قبل، ولا ناس قال لك لا، خطبه بعد، الى اخره. فيروي البخاري: حدثنا طق الرسول صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفطر والاضحى للمصلى. طبعا الحديث دي مش ما جاتش في الاستاذ الموطأ، ما جاتش في مالك، ما لهاش في الموطأ، دي الاستاذ البخاري اخترعها وهو قاعد تحت الشجره يا وهيب. فأول شيء يبدأ به الصلاة، ثم ينصرف فيقوم مقابل الناس والناس يشرف فيعزوم ويصوم ويأمر، فإن كان يريد أن يقطع قطعا بعثه إلى آخره. ده طبعا حديث طويل قوي. لكن أهم شيء إن هو بيقول لك إن النبي أي شيء يروح يصلي، ومن بعد ما يصلي يقوم يخطب في الناس. طيب بعد كده البخاري في حديث مختلفة يضع بين السطور عبارة تفيد أن صلاة العيد تسبق خطبة عيد. ومنها جاء عن جابر سمعته يقول أن النبي قام فبدأ بالصلاة ثم خطب الناس بعد ذلك. وبين حدثنا مسجد، مش عارف المسجد ده، أنا مش بحبه. عن سفيان عن تخطيق سمعت ابن عباس قيل له: أشهدت العيد مع النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم، ولولا ما كان من الصغر ما شهدته، حتى أتى العالم الذي مش عارف إيه عند ذلك فصلى ثم خطب. يعني يصلي وبعدين يخطب. بيقول لك يعني هو هنا بيعترف ان الكلام اللي حطوه على لسان ابن عباس ان كان عيل صغير. طب هو عيل صغير؟ هو ثابت ان ابن عباس لما اسلم شاف النبي في فتح مكة، وبعدين رجع مع ابوه العباس الى مكة وظل فيها لغاية لما النبي مات في المدينة، ما قعدش مع النبي حاجة. المهم، حدثنا فلان طخ عن نافع عن عبد الله بن عمر ان الرسول صلى الله عليه وسلم كان يصلي في الاضحى والفطر ثم يخطب الصلاه، برضه يصلي وبعدين يخطب بعدين. يعني ده كله في التاكيد ان النبي كان بيصلي العيدين وبعدين يجعل الخطبه بعد كده. وبعدين بعد كده يقول لك قضاء صلاه العيد، اذا فاته العيد يصلي ركعتين، وكذلك النساء. وانه هو صلى صلاة اهل مصر. انه يقول لك امر انا انس بن مالك
ابن أبي عتبة بالزاوية فجمع أهله وبنوه وصلى كصلاة أهل مصر وتكبيرهم. يعني صلى زي ما الناس بيصلوا في الوقت ده، مش دعوة بقى بالكلام اللي اتقال قبل كده. ولك قال عكرمة أهل السواد يجتمعون في الليل يصلون ركعتين كما يصنع العيد. وقال لك إذا فات العيد صلى ركعتين. هنا بقى المشرعون هم بقى أنس بن مالك وعكرمة اللي هو كان مولى أو خدام ابن عباس، هم دول بقى اللي إيه بيشرعوا الكلام ده. وبعد كده يقول لك لا صلاة قبل صلاة العيد ولا صلاة بعدها، ويجيب لك حديث باب الصلاة قبل العيد وبعدها. سمعت سعيد عن ابن عباس كره الصلاة قبل العيد. الله، كره الصلاة قبل العيد. وبعدين حدثني شعبة سمعت عن ابن عباس انه صلى خرج من الفطر فصلى ركعتين لم يصلي قبلها ولا بعدها. وبعدين بعد كده عن ابن عباس انه صلى يوم الفطر ركعتين لم يصلي قبلها ولا بعدها، ثم اتى النساء وامرهن بالصدقه. وبعدين بعد كده صلاه العيد في غير المسجد. قبل كده كان ده كله في المسجد، بعد كده قال لك لا ان شهدت العيد مع النبي، قال نعم ولولا ما كان مش عارف ايه. يعني راح صلى عند دار كثار بن الصلت. وحديث ثاني ان ابن جريج، جريج يعني جورج، يعني ده واحد مولى نصراني وعمل نفسه مسلم واصبح بعد كده من ضمن بعض الحديث. قال لك بقى وبروا يقول النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوم الفطر وبدا بالصلاه قبل الخطبه، وكانوا يصلون العيدين قبل الخطبه، ويصلون العيدين قبل الخطبه. روايه ان ابن جريج برضه. وابن جريج يعني هو مولى نصراني، ابوه نصراني اسمه جورج، GEORGE. واصبح ابن جريج اللي هو تصغير جورج من صناع الدين السني باسانيد مختلفه، ومن ضمنها باب الخطبه بعد العيد وحديث بهذا النظام. وبعدين يقول لك عدم الاذان وعدم الاقامه. طبعا جماعه الامويين كانوا بيعملوا اذان ويعملوا اقامه لصلاه العيد. بعد كده الناس تانيين قال لك لا، ابن عباس ارسل ابن الزبير فقالوا لم يكن يؤذن بالصلاه يوم الفطر، انما الخطبه بعد الصلاه. وبعدين قال لم يكن يؤذن يوم الفطر ولا يوم الاضحى، منع لهذا. ناس قال لك لازم يؤذن ولازم يقيم الصلاة، قال لك لا ما تقيمش ولا تؤذن. وبعدين يقول لك الصلاة إلى الحربة يوم العيد. بيقول لك النبي كان في صلاة العيد كانت تركز الحربة قدامه، يحطوا حربة من اللي هو بيقتلوا بها الناس قدامه يوم الفطر والنحر اللي هو عيد الأضحى، ثم يصلي يحط الحربة وبعدين يصلي. وبعدين باب يقول لك حمل العنزة أو الحربة بين يدي الإمام يوم العيد. حدثنا إبراهيم بن منذر حدثنا فلان طقطق حدثنا نافع عن ابن عمر كان النبي يغدو إلى المصلى والعنزة بين يديه تحمل، يشيلوا العنزة. طب العنزة مالها؟ هل العنزة يا أخوانا هتصلي العيد؟ وتنصب بالمصلى بين يديه فيصلي إليها. الله، يعني العنزة بيشيلوها ويحطوها في المصلى قدام النبي فيصلي النبي إليها. يا نهاركو اسود، يعني اذا بقى العنزه دي مقدسه النبي بيصلي ليها، هي القبله يعني بتاعته. وبعد يقول لك السير في طريق مخالف. احنا نكتفي بهذا، نكمل الهجس في الحلقه القادمه. اهلا وسهلا بكم حبايبي وليكم لحظات قرانيه، وفي قناه اهل القران وموقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بالشير، وعليكم السلام.